صاحب تنشكروا المنابر الإعلامية. مرحبا بكم على هاد الاستضافة ديالنا باش تشاركونا هاد الإنجازات اللي قمنا بها. مرحبا. اولا السيد الرئيس نبغيك تهضر لينا باسهاب على يعني الجماعه ديال المرس والانجازات اللي انجزتوها في العهد ديالكم واللي ممكن انها تكون اشعاع. سي حسن، بالنسبه للمنجزات اللي قمنا بها في الجماعه ديال المرس هي جماعه فتيه تتوفر على واحد المجموعه ديال العائلات باش تكون من الجماعه حتى هي المزيانين. اول المشاريع اللي قمنا بها بدينا تعرفتوا هاد سيئات الخير نشأت في 2006 بعد ما جات شركات العمران الرباط ودخلت على هاد الجهه. بدينا كان الاخوان سباقون وكان الحوايج اللي اعداد الايواء من سماره الى اخره. كان بلي فيها 304 ديال البقع بعد الايواء، بلا الدار الكبيره بلا كبيره بلا دوك الاربيستروا ديال الناس اللي من. المهم حنا بدينا بالنسبه للانجاز الاول اللي قمنا به هو الشبكه ديال الهاتف الثابت ديال الشبكه واحد 12 مليون ديال الدرهم. حنا كانت واحد اتفاقيه كاطار مع المجموعه ديال العمران اللي عاودنا فيها صرفنا عليها، اللي عاود كانت فيها تقريبا 49 مليون ونص ديال الدرهم، وتفرقت كالتالي: فيها 12 مليون ديال الدرهم اللي هي خداها التليفون، فيها تأهيل ديال شبكات الكهرباء وتطهير السائل بالزئات، إعادة تأهيل شوارع الأول أزقة بالزئات الخير، إصلاح المسالك بالمنطقات القروية، مساهمة في توسيع وتهيئة طريق الجهة وثلاثة، تأهيل شبكات الإنارة العمومية بشارع المسيرة الخضراء مرسى الخير. توفر جماعة على دابا في هذا الوقت على البلان التصميم ديال التهيئة اللي هو تصميم مهم في حد ذاته بالنسبة لمرسى الخير. مرسى الخير دابا تعرفوا كان عندها واحد البلانولوجي في 2005. دابا حنا عاود جدنا البلان اللي هو في 2019 خرج في الوجود ديالو، اللي تيشمل دابا مجموع ديال الحوايج فيه الايربيس 2 الايربيس 3 الايربيس 4 الفيلات دي اس لي شوروم على الشارع من طريق بوله حتى الغابه على اليمين على الشمال، الحي الصناعي. هادو كلهم دابا راه يوفروا رجال مرسى الخير واحد فين يخدم الشباب، فين التأهيل ديال مرسى الخير. كاين بزاف بالنسبه مشينا للرياضه، درنا 4 ديال تيرانات سبور، 2 مع الينديات و2 مع العمران. دابا داخلين في هذيك الاتفاقيه ديال 49 مليون ونص درهم. دار الشباب كبيره، قاعه مغطاه، البارك كومينال، الفوريان. هذا حنا مشينا كاع هادو بناء الملاعب قرب، بناء روض الاطفال، مرأب ديال الجماعه مشينا. وكاين بالنسبه للمناطق الخضراء كاين تهيئ ديال المارشي راه معطيه المولوجي دابا تقريبا 87 مليون اللي فيه المناطق كله مناطق خضراء بالنسبه لمرسى الخير. كاين الاصلاح ديال شبكه الاناره العموميه زئات الخير، اصلاح المسالك المقبله بالمنطقه القرويه، اطلاق عمليه نقل الملكيه ديال الترونسفير. دابا هذا هو الترونسفير راهو عليه واحد تقريبا 20 عام والناس يتخبطوا فيه. حنا مشينا سباقين، مشينا لعند شركات العمران، عند السيد رئيس المدير العام السي الكانوني، واستقبلناه وعطانا موعد باش يحل لنا هذا المشكل. دابا راه عندنا شهر تقريبا، كان عطانا موعد ديال شهر شي حاجه يحل المشكل بلا هو الترونسفير. وحنا بحاجه ماسه للسكان كلهم، لان السكان كاين بقع الناس اللي عندها البقعه ماشي بالسميه ديالها. كاين بزاف ديال الحوايج بالنسبه للربط ديال المزارات سوق السبت مع الريضال، طلق عمليه نقل الملكيه باقي دار شباب اللي كاينه دابا اللي حنا بنينا دار شباب جديده. والدار القديمه غادي نديروها فضاء سوسيو رياضي، نعطيوها للناس ديال شباب الرياضه ويديروها فضاء سوسيو رياضي. كاين مجموعه ديال المناجز حنا المنجزات حقناها في هذه الولايه، ومازال ان شاء الله حنا غادي نمشيو نسيروا. بالنسبه لهذا التصميم تاعها مر بزاف د الاشواط، حنا تنشكروا من هنا من هذا المنبر، تنشكروا السلطه الاقليميه اللي ساهموا معنا حتى هما، والوكاله الحضريه والناس ديال المفتشيه ديال السكنه، كلهم هاد الناس تعاونوا معنا وخدمنا مجموعين وخرجنا واحد المشروع اللي هو انجاز عظيم.
لانه مرس الخير كانت الارض تسوى 200 درهم، دابا الارض تدير 1500 درهم في المجال الحضاري، وفايته كاع 1500 درهم في لي شوروم. دابا حنا مشينا ومرينا من واحد الاشواط عصيبه كما تنقولوا، درناها مع كانوا الناس سكان والناس ما قابلينش، ومشينا ما بينها وسايرنا الامور ولقينا الحل وخرجنا بنتيجه الحمد لله. حنا من هذا المنطقه نشكروا السلطه الاقليميه على الدور اللي عاونونا به، والوكاله الحضريه والناس كاع اللي ساهموا، الناس كاع اللي ساهموا معنا، السلطه كلهم. اذا كان الاشراك ديال الجميع والاخوان ساهموا مع الساده المستشارين، هما ساهموا معنا وضحاو معنا وعاونونا وخرجنا هذا والساد تعاونوا معنا ومشينا معاهم والحمد لله خرج رابح في رابح. حنا مفتخرين بهذا الشيء اللي قمنا به، وهذا اللي قمنا به مشرف للبلاد والسكان جميعا والقبيله. راه تعرف هذا الشيء، راه تعرف المسخر كيف كانت وكيف ولات، هذا تعرف القبيله. راه الناس ماشي غير سادين عينيهم، راه الناس يعرفوا هو الشيء اللي قمنا به، وحنا مستعدين نقوموا نزيدوا ما اكثر ان شاء الله، نعطيو اللي في جهدنا. اذا تكود القبيله راضي على المسار التنموي اللي عرفته جماعه مصر الخير، عارفوا ونحاسبوا عليه، اش دار، واش اللي دار من قبل، واش اللي دار دابا، وحنا مستعدين. برز الانجاز اللي هو انجاز عظيم هو هذا تصميم تهيئه وهذا الطريق اللي تربط ما بين تماره وتمسنا. لا كان 403 وتنأكد تنعاود تنشكر السلطه الاقليميه من هذا بلا سيد العامل الله يجزيه بخير اللي يفتح معنا قلبه وعاوننا على هذا الطريق وعاوننا على جميع المنجزات اللي قمنا. طيب شنو الهدف ديالكم نتوما كمسؤول على هذا المغزى ديالكم والمطلوب اللي كتطلبوا انكم ديروه يعني يبقى خالد؟ شنو تطلبوا؟ حنا بغينا هذه الجماعه بغينا ننميوه، بغينا بزاف الحوايج اللي مازال تنطلبوا من الناس المسؤولين باش يدعمونا ويكون عندنا الامكانيات باش عندنا ما يدار. مرحبا. اضافه للحوايج اللي ما قلناش بلي هذاك اعاده الايواء اللي هي كاينه في مرسغير فيها 3004 البقع، هي اللي كانت تحولات من سماره ومن نواحي وجات هذوك الناس هما اللي تيشملهم هذا الترونسفير. وانا من هذا المنبر تنرحب بجميع الناس الاخوان اللي بغاو يجيو لمرس الخير. مرس الخير فاتحه يديها باش اللي بغى يجي. كاين مشروع الفيلات، كاين الحي الصناعي، كاين الشوروم، اللي بغى يجي لمرس الخير يتعاون معنا، حنا راه مستعدين نتعاونوا. وتنشكروا من هذا المنبر عاوتاني السلطه الاقليميه والناس ديال الموظفين ديال الجامعه ككل والسلطه المحليه والسيد رئيس الدائره على هذا الشيء اللي كيقوموا بنا معاه، كيعاونونا وحنا راه مستعدين، يدينا مفتوحين اللي جا عندنا مرحبا به.